السلام عليكم، مساء الخير عليكم. التشكيلة المتوقعة: مباراة ريال مدريد ضد ليفانتي، الساعة 4 مساء على قنوات بين سبورت. حراسة المرمى كورتوا، الدفاع فالفيردي، هويسن، كاريراس وأسينسيو، ماركو أسينسيو، العفو، راؤول أسينسيو. بالوسط بلينغهام، كامافينجا وتشواميني. الهجوم غارسيا ومبابي، فينيسيوس. ان شاء الله تكون هاي انطلاقة خير بعد الانتكاسة اللي حصل عليها ريال مدريد بعد خروجه من بطولتين، كأس الملك وكأس السوبر، والقادم افضل ان شاء الله. اربلوا اذا على هاي النتيجة ليفانتي خليه يشدون رؤوسهم 5 6 اقل شي على التشكيلة هاي الجميلة. هو على مدريد.